بسافر من حالي أنا، بهرب من سنة لسنة، بغمرة إيديك الهنا صاروا هني وطني. بسافر من حالي أنا، بهرب من سنة لسنة، غمرة إيديك الهنا صاروا هني وطني. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف. زعلان عالدنيا وحالي، برسم بإيدي الطريق، محي نهاري بليالي والسر بقلبي غميق. زعلان عالدنيا وحالي، برسم بإيدي الطريق، محي نهاري بليالي والسر بقلبي غميق. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف، والدنيا مسا وخريف. وهيك التقينا. هيدي قصته من الأول للآخر. شاب متعلم عراسي، بس أهله فقراء وهو عاطل عن العمل. كيف بده يتجوز؟ عم يفتش على شغل، بعده بأول عمره. أنا بحبه وهو بحبني، المستقبل قدامنا مش ورانا. بدك تنطريه ليلاقي شغل ويبني مستقبله؟ شو بدي أقوله لبيك؟ بنتك يلي ربيتها وعلمتها بأحسن مدارس وجامعات بتحب ابن فلاح فقير ومش عم يلاقي شغل؟ بدك يخوت وتعملي لنا مصيبة؟ يا ماما الفقر مش عيب، ونديم شاب طموح ومتعلم، وأنا واثقة رح تتغير ظروفه ويبني حياته مثل ما أنا وياه بنحلم. أنت تعرفي عليه رجعي احكمي. مش رح أكسر لك بخاطرك، رح أتعرف عليه، بس أنت كمان ما تكسري بخاطر بيك وتعرفي على منير ابن القاضي، وبعدين بنشوف شو بيصير. وبتساعديني إن أنا على البابا إذا عجبك نديم؟ بس اتعرف عليه وافهم منه كيف عم يفكر ونزين الأمور أنا وياكي. بوعدك رح حاول اقنع بيك، واللي بده يصير يصير. الله يخليلي إياكي يا ماما. حبيبتي. وصلوا الشباب شيخ. قل لهم خليه يتفضلوا. سعيدة. نسيناك شيخ. عدو. هيدي قاعدة. شفتوا الضبع؟ شفناه وسألنا إذا عرفنا عنك شيء. قاعد ومرتاح ومش فارقة معه إذا مت ولا بعدك عايش. غسل إيده من الموضوع ولبسنا إياها عينك بنت عينك، وهددنا بالقتل إذا منجيب سيرته، كأنه لا عطانا أوامر ولا معه خبر بهالقصة. منيح، بدي إياه يضل مرتاح على وضعه. نحن جاهزين شيخ، ساعة اللي بدك مننفذ يلي براسك. قبل ما نحكي بالخطة، كيف بضمن ما تبيعوني مثل ما بعتوا معلمكم؟ مساء الخير. يا اهلا بالاستاذ. شو مبين مبكر اليوم؟ جاي اقعد انا وياك شوي على رواق قبل ما يبلش الجو. منيح اللي جيت، هيك بنعمرها سوا قبل السهرة. في شي اخبار جديدة عن عمتي وبنتها؟ بعد ما في شي. الظاهر ما بحك جلدك الا ظفرك. كيف يعني؟ يعني اليوم رحت لعند عمتي وشفت لارا بنتها، ولو عارفها بهالجمال ما كنت نطرت لحد هلأ لروح شوفها. ما قلت لك البنت حلوة كتير؟ ما صدقتني لشفت بعيونك. شو بدي خبرك يا سعد، شو بدي خبرك؟ من وقت ما شفتها ما راحت من بالي. جمالها خطير. وما عرفتك عمتك؟ إلها 20 سنة ما شايفتني، كيف بدها تعرفني؟ وبعد ما شفتهم شو ناوي تعمل؟ ولا شو هالسؤال هذا؟ مش حلو بس يعجبنا شخص ما نعود نلاقي مناسبة لنلتقى فيه. ما عاد عم فكر بالموضوع. البعيد عن العين بعيد عن القلب. الإعجاب بضل بمجال التفكير، القلب صعب يتأثر بهالسرعة. هو عم بفكر فيك بس مش عم بيلاقي وقت يشوفك. وأنا كمان مشغولة، استلمت كل الشغل وما بدي الماما ترجع تتعب. منيح يلي أنا بذكرك بباسم، يعني مش رح أنسالك هالخدمة. سلمون. سلم ايديك. كيفك شيخ؟ ما كنت عارف انه الضبع عمك جوز امك. ما بعرف كيف علقها فيه وحبته، وانا كنت مبسوط كان يحملني فرده وانزل اتبهور فيه على اولاد الحي. كان يحبني ويعطف علي، ولما تجوز امي ضحك عليها بكلمتين وشلحها ورثة بيي، وعمل فيهم اول تهريبه وقال له الكريم خود. ورجع مصريات امك؟ خانها وزلها وضربها وهددها يقتلني، موتها قهر، شالني من المدرسة وشغلني صبي عنده، ومنعني اجيب سيرة امي قدامه او خبر حدا. وما فكرت تاخد طارك منه؟ فكرت كتير، وفكرت اوصي براسه واهرب لعندك على الجرد، وحكيت هالشي قدام ابو طلال ونصحني ما اقول هالكلام قدام حدا. وانت يا رفيق؟ انا امي ماتت هي وعم بتخلفني، والمرحوم بيي كان يتاجر بالممنوعات، وانا وصل له الطلبيه عند الزبونات. دهموه التحريه، قومهم وقوص عليهم، قتلوه. تعرفت على ربيع وجابني اشتغل مع الضبع. هيدي قصتي بالمختصر المفيد. أنا مش نافس الضبع يا شباب، أنا سايب شملان شيخ الطفار، والخيانة عندي تمنها غالي، ما بسامح ولا بنام على طار. برجع بقول لك عمول هالخطوة وروح تصالح مع عمتك وتقرب من بنتها وخليهم اثنيناتهم يرتاحوا لك، وبعدين تمشي الأمور مثل ما بدك. مش قبل ما أخلص من مرتي بدي أرجع لعند عمتي أنا ونضيف، لا قدامي ولا وراي. وكيف بدك تخلص من مرتك؟ ناوي تقتلها؟ عم بعمل جميع الطرق لحتى يوقف قلبها وتموت موتة ربها. ما بعرف شو عم بيعمل لها هذا الحكيم لحتى بعدها مضاينة لهلا. آخ لو بتعرف شو عم يعمل لها. وانت يا غافل إلك الله. شو بك؟ بشو سرحت؟ عم فكر إنه الأعمار بإيد الله. ليه ما بتطلقها وبتخلص منها بهالطريقة؟ إذا بطلقها بخسر البيت، كاتبه باسمها، وفي شقفة أرض على البحر كمان باسمها، ما بدي أخسرهم. إذا ماتت بيرجعوا لي. بعدين كل شي عم بعمله فيها مش عم تطلب الطلاق، ومش عم لاقي طريقة آخد حقي منها لحتى أتركها. ما في حدا غيري رح يلاقي لك الطريقة وراح يدفعك حقها غالي. شو بك كل ما اطلع فيك بلاقيك شارد؟ عم فكر لك بشي طريقة. شو مشاريعك لبكرة؟ برمي للم الأجارات وبعدين بمرق عليك، بنروح بناخد قهوة عند أبو عصام. لكن رح صلي الليلة إنك تلتقي بالدكتور. بدي أعذبك. أنا عايشة بفراغ أكتر منك بكتير. كل ما بيعجبني حدا بيطلع مجوز أو بده يتجوز أو عم يحكي مع وحدة مجوزة. شو فيك بكرة؟ إن الله راد. صباح الخير معلم. اهلا، صباح النور. قلت لي ارجع لعندك بعد شهر. بخصوص؟ بخصوص الشغل. هلا تذكرت، وانا اقول وين شايفك. ان شاء الله صار في عندك محل لإلي؟ بتعرف تقرا وتكتب؟ بعرف. أنا من هديك المرة حسيتك شاب طيب وآدمي، منشان هيك قلت لك ارجع لعندي بعد شهر. شو اسمك من غير شر؟ نديم كامل. رح جربك جمعة أو جمعتين، إذا عجبتني وأنا عجبتك نتكل على الله ومنكمل سوا، وإذا ما مشي الحال بعطيك أجار اللي اشتغلتهم وكل واحد منا بيرجع على بيت أصحابه. بيناسبك هالشي؟ أكيد بيناسبني. لكن اتكلنا على الله، وبعد يومين تعال استلم شغلك. وهلا بنشرب القهوة سوا وبتعرف عليك أكثر. الو. الو استاذ كمال، انا المختار صقر. ايه عرفتك. ولو كيفك يا مختار؟ الحمد لله بخير. انا ببيروت. بالنسبة للموضوع اللي حكينا فيه بخصوص البيت، انا رح بشتريه مع الارض وبالسعر اللي اتفقنا عليه. ومن هلا بقول لك مبروك، هذا البيت ما بيليق الا فيك يا مختار. لكن اتكلنا على الله، رح بمرق على البنك اسحب المصريات ودغري عن كاتب العدل. بوافقك اليوم ونخلص البيعة؟ أكيد بيوافقني. وين بتحب نلتقى؟ عند كاتب العدل اللي سجلنا عنده الأراضي هيديك السنة. أعطيني ساعتين بغير ثيابي، بجيب سقوق وبلاقيك هونيك. وهو كذلك، بخاطرك. الله معك. مبروك. الله يبارك فيك، كل عمرك أصيل وصاحب فضل، الله لا يحرمني منك. وانت أفضالك كتيرة وكبيرة يا ست وردي على الضيعة وأهلها، ولو خبيتي هالشي عن الفقراء يلي بتساعديهم، بس الكل عارفين ومعترفين بالفضل وبيدعولك إلك ولبنتك بطول العمر. يدعوا لبنتي، الله يرد عنا أولاد الحرام. أمين يا رب. ليك يا نديم، يلي خبرتني اياه عن وضعك بدون ما تستحي فيه بيدل على انك انسان صادق وشريف. والله يلعن هالايام يلي بتخلي شاب مثلك حامل شهادة طوله مش قادر يلاقي شغل. إن شاء الله أكون عند حسن ظنك وبيض لك وجهك. إن شاء الله خير. وكلمة أخيرة قبل ما تفل. تفضل. هيدي القهوة ما بيفوت عليها إلا الزويت، ومحافظة على مستواها وأدبياتها مع الزباين، وفهمك كفاية. قلت لك إن شاء الله أكون عند حسن ظنك. ومن هلأ بقول لك ظني مش رح يخيب فيك. خاطرك. مع السلامة. ما بعرف يا ندي، هيدي تاني مرة بشوف هالشاب وبحس إني بعرفه، بس مش عم بتذكر وين. هيدا يلي مرق من هون؟ ما تقولي لي بعدك عم تفكري بهالشاب، بزعل منك لأنه ما تواخذيني، شكله بهدلة على الآخر. بالعكس نيلي شاب كتير حلو. ما طلعت فيه لأعرف إذا شاب حلو أو مش حلو، شفت ثيابه بكفي، حرام تعتير. ومن ايمتى الثياب بتعمل ناس؟ بشرفك لارا، بلا إنسانيات وشعر ودفاع عن حقوق الفقراء، شي ومنه. أنا بس عم فكر وين شايفته، مش أكتر من هيك. جارسون بشي مطعم، وين بدك تلتقي فيه؟ بالسوربون مثلا؟ بعرف تأخرت عليك، وقبل ما تقولي أي كلمة باركيلي، لقيت شغل. خي مبروك حبيبي، هيدا أحسن خبرية بسمعها اليوم. شو الشغل؟ رح استلم إدارة قهوة أبو عصام. وأخيراً لقيت شغل، هيدا بدل قد إيه وجهك حلو علي. كتر خير الله، وأنا كمان في عندي خبرية وإن شاء الله تعجبك. اليوم نهاري حلو، وشو ما قلتي رح يعجبني. شو هي الخبرية؟ خبرت الماما عنك وحابة تتعرف عليك. يا ريت ما خبرتيها هلا، يا ريت نطرتي لكنت استلمت الشغل وثبتت حالي. صار في ظروف جبرت اخبرها. اي ظروف؟ بعدين بخبرك. يلا قوم، ناطرتنا بالبيت. وهيك بدي اشوفها من دون ما اكون مرتب حالي وبهالتياب؟ انت رايح تتعرف على الماما، مش رايح تطلبني منها. يلا قوم. خلص مثل ما بدك. يا رب اعطيني نعمة الصبر وساعدني اخذ القرار الصحيح. جاهز؟ جاهز. تفضل. Bonjour. أهلا الماما، نديم كامل اللي خبرتك عنه. تشرفنا بحضرتك مدام. مها، ماما اتركينا شوي، حابة احكي انا ونديم على انفراد. خدوا وقتكن وراحتكن. ماني حكيم، جايين اليوم ضيوف وبدي اعزل البيت مثل العادة وعلى ذوقك. حظك حلو حكيم، اليوم ساق باخوات مرتي عندها. اي والله لخليهم ينعفوا البيت نعف ويصير يبرق مثل الالماس. ميرسي سلف. ما بيصير والله، ما بقبل. افضلك سابقة يا حكيم، خلينا اياك. خلص شو اتفقنا؟ بس اعطيك بتاخد. يلا بس تخلصوا سكروا الباب وراكم. يعطيكم العافية. الله يعافيك حكيم، مع الف سلامة. الله معك. وفي ناحية خلتني احترمك بزيادة، انك ما غشيت بنتي وخبرتها عن وضعك مثل ما هو، خصوصا الحالة المادية التعيسة اللي عايش فيها انت واهلك. هيدا وضعي، ما بقدر استحي فيه وما بقدر استحي بأهلي يلي تعبوا علي وربوني وشالوا اللقمة من تمهم لحتى يعلموني. وهودي الأهل يلي تعبوا عليك ليربوك وشالوا اللقمة من تمهم حتى يعلموك، ما بيستحقوا بعد كل هالتعب والشقة لما تشتغل تردلن ولو جزء بسيط من تعبهم عليك؟ أكيد. إذا عم بتقول أكيد، كيف؟ وإنت هلأ عاطل عن العمل وعم بتفتش على الشغل، بدك تقول لأهلك أنا بحب وحدة وبدي أخطب أو أتجوز؟ اليوم لقيت شغل. حتى لو لقيت شغل، قد ايه بدك لتأسس حالك؟ سنة؟ سنتين؟ 3؟ لوين بدك توصل؟ انت وبرقبتك اهلك وبنت الناس يلي رضيت فيك وحبتك مثل ما انت. واذا بكره اجاك ولاد، رح ترضى تعيش ولادك بالفقر والقلة مثل ما انت عشت عند اهلك؟ بس انا بحب مها ورح اعمل المستحيل لحتى اقدر اعيشها بالمستوى المطلوب. رح تقدر تعيش معها مثل ما عايشة عند اهلها؟ بتمنى ما يكون حديثي ضايقك، وبتمنى تتقبل وجهة نظري كأم بتهمها مصلحة بنتها، بتخاف على مستقبلها. بالعكس مدام، كان حديثك منطقي ووجهة نظرك كأم منطقية. حق الأمومة عليكي إنك تحمي بنتك مثل ما من حق الحب علينا أنا وأمها نحمية ونقدم له الأفضل. فكر بيلي قلت لك إياه وحكم ضميرك. فكر بمها، بحالك وبأهلك، بعدين خذ القرار المناسب. تشرفت بمعرفتك وإن شاء الله بشوفك بأعلى المناصب. دقيقة لأبعت لك مها تودعك بالإذن. شو ماما؟ كيف لقيت نديم؟ ناطرك بالصالون، روحي شوفيه وبعدين بنحكي. يلا. إن شاء الله يكون فهم علي. خبرني بسرعة كيف لقيت الماما؟ ست محترمة بكل معنى الكلمة، حديثها موزون، لطيفة ولايقة، عرفت كيف تفهمني وجهة نظرها من دون ما تجرح شعوري. كيف يعني من دون ما تجرح شعورك؟ عن شو حكيتوا؟ عن شو بدنا نحكي غير عني وعنك؟ سألتني عن علاقتنا وقد ايه بنحب بعضنا. كان عندها وجهة نظر منطقية وواقعية. الحب شي والمنطق شي تاني، فسر لي لأقدر استوعب. وجهة نظر كل أم بتخاف على مستقبل بنتها، خصوصا إذا كانت مغرومة بشاب مثلي. وشو كان رأيها بشاب مثلك؟ قلت لك رأيها كان رأي كل أم بتخاف على مستقبل بنتها. أنا شاب ما عندي ولا إيجابية بتسمح له يربط بنات الناس فيه، انطلاقا من حالة أهلي المادية ومستواهم الاجتماعي، انتهاء بحالتي كوني عاطل عن العمل. ما قلت لها أنك لقيت شغل؟ قلت لها، وكان جوابها سؤال صعب كتير ما قدرت جاوب عليه. قلي شو كان جوابها؟ بفضل هي تقلك. أنا مش قادر بقى أحكي، حاس حالي رح أختنق، لازم أطلع من هون. شو ما كان سؤالها وشو ما كان جوابك، أنا بحبك وما بدي حدا غيرك، رح ضلني على موقفي مهما صار. بخاطرك. بشوفك بكرة بنفس الوقت. معقول الحب بهالسرعة يعميلك قلبك وما تعودي تشوفي قدامك؟ لا شو في عندك ملاحظات على الحب اللي عميلي قلبي؟ شاب مثل هيدا مش قادر يغير ثيابه، صباطه مشقف ونعله مهري، وحالته بالويل وحالة أهله أقطع من حالته، وجاي بكل وقاحة يحكي بالحب وبالمستقبل وبأحلام مش رح تتحقق. يعني ممنوع للفقراء كمان يحبوا؟ ايه ممنوع، بدهم يحبوا ناس مثلهم بيرضوا بالخبز وبالزيتونة. نديم مثقف ومتعلم وخريج أحسن جامعة. ما بيهمني بأي جامعة تعلم، هيدا إذا كان صحيح ابن جامعة، مش هيدا المهم. المهم إنه كحيان وجاي يعمل روميو وشايفك جولييت. بكرة بتفتح بوجهه، في كتير ناس بلشت من الصفر وصارت مليونيرية. وبكرة أيمتين؟ بعد سنة؟ 2؟ بعد 10؟ وشو بيضمن لك رح تتحسن حالته بعدين؟ اسألي بيك، رح يقبل يناسب ابن فلاح؟ أو أنا رح أقبل أتحمل شماتة الأصحاب والقرايب؟ إيه والله ليمسحوا الأرض فينا وفيكي. مالنا ومال الناس، كل واحد حر ببيته وبحياته. ولك وعي لحالك وفكري بعقلك، نحن أهلك بحق لنا نرفع راسنا فيكي ونشوف حالنا بالشاب يلي بده يناسبنا ويتجوز بنتنا. وعي لحالك وفكري فينا مثل ما نحن منفكر فيكي ومنخاف عليكي وعلى مستقبلك. رح تقدر تعيش معها مثل ما عايشة عند أهلها؟ هذا المطلوب منكم تعملوه، وعلى السكت من دون ما حدا يحس عليكم، وخصوصا شباب الضبعة. اللي علينا رح نعمله شيخ، بس على القليل نفهم انت شو ناوي تعمل، بس لنكون عضو. هيك رؤوس اقلام تنفوت بالجو. ما في يكشفوا رايي قدامكم لانه ما عندي ثقة فيكم. يمكن قبل التنفيذ بشوي يصير عندي ثقة. عم نحلب معك صافي ورح نكسب ثقتك قبل التنفيذ وبعد التنفيذ. قلت اللي بدي اقوله، روحوا اعملوا شغلكم. إذا نجحت الخطة بصير في بيناتنا كلام تاني. لازم تنجح، لأنه إذا فشلنا رح يخلي الضبع عظامنا تصير مكاحل. على الحالتين آخرتنا معك بالجرد. بدايتكم معي مش آخرتكم. يلا تسهلوا. منشوفك. موفقين. كل كلمة كنت عم بسمعها من أمها كأنه مسمار عم يندق بقلبي، مسمار عم يندق بنعش حب ما اكتمل. يمكن لأنها كانت عم تسألك السؤال كأنها عم تقرأ عليك قرار اتهامي. قرار اتهامي بوقعة الحب المستحيل بين بنت غنية وشاب فقير. هي قصد طلبت من مها تاخدك تتعرف عليك ببيتها، هيك بتشوف بالجرم المشهود الفرق الشاسع بين العز اللي ربياني فيه بنتها وبين الحظ اللي الله رماك فيه. منشان هيك كل الطريق صوتها بدينتي رح تقدر تعيش بنتي الحياة اللي كانت عايشتها عند أهلها. الحب يا صديقي مهما كان قوي ما بيعيش بالفقر، وإذا قبل إنه يعيش بصير طعمه مر. قطيعة يا زلمة، حمل هالكيس لوحدك، عيط لحدا يساعدك. شو انقطعوا الرجال بهالضيعة؟ مش مهرزة من البيادر لهون اطلب من حدا يساعدني. لا بتحرز، ما تكون مفكر حالك بعدك بالعشرين. اقعد اقعد لجيب لك نقطة مي. اقعد. تفضل. سلم ديدك. وعلى سيرة العشرين، طالما انت ونديم حدي مش هممني العمر، وراح ضل اشتغل كأني ابن 20. الحمد لله صحتي منيحة ومثل الحديد. الله يخليك بصحتك، وكمان شوي شوي الشغل ما رح يهرب. إذا هلأ ما بين عليك التعب بكرة ببين. الحديث اللي صار بيني وبين مها خلق فيي نزعة التحدي. تحدي الحب ولا تحدي الحياة؟ تحدي هيدي الطبقة من الناس يلي بترفض تعطي الحق ليلي مثلي بالحب وبالحياة. تعريف بحب فيك كبرياء الفقير. خاف من كبرياء الفقير. أوقات لما منحب نرجع فشخة لورا، أو منقرب فشخة لقدام، أو نبرم حوالين حالنا. بس لما بيكون في عنا طموح ما بيكون عنا إلا خيار واحد، هو إنه نقرب لقدام وممنوع إنه نتراجع. بوعدك ما رح أتراجع. جمعت قرشين، بلكي هالصبي ما لقى شغل وكان عايش. يقبرني، ليش هو بيطلب؟ كل ما جينا نعطيه بحس الدمعة بعينه. يا ربي يكون توفق بشي شغلة، ما عدت قادر شوفه زعلان ومهموم. يا ولدي حفيوا اجريه من كتر البرمان. اخرتها يا ربي. اخرتها خير يا مرة، ومثل ما الله ما تركنا ما رح يتركه، وطالما عندي حال رح ضل اشتغل واعطيه حتى الله يفرج عليه وعلينا. يا رب. انا راجع على البيادر. كل لقمة قبل ما تروح. لا هلا بس ارجع باكل فرد مرة. يلا بخاطرك. مع السلامة. قصة مها أخذت لي عقلي ونسيت خبرك إني لقيت شغل. لقيت شغل؟ هيدي خبرية. شو بدك تشتغل؟ جرسون بقهوة، ويمكن بعدين يسلمني إياها. جرسون بقهوة؟ مؤقت لكنت لقيت وظيفة بشهادتي. عما منيح اللي امها لمها ما سألتك شو الشغل اللي لقيته. ليه بقى؟ لأنه كلمة جرسون وحدها كانت عملت لها فالش. هيدا المتوفر بالوقت الحاضر. جرسون جرسون، شو بدي أعمل؟ على القليلة اسمي عم بشتغل. يا أهلا، تفضلي. يا أهلا وسهلا، يا أهلا وسهلا بالست حلا. بالمتأهل. كيفك يا وردة؟ والله اشتقت لك. عاش من شافك. يعني إذا ما تلفنت لك وسألت عنك ما بتسألي عني؟ ولو يا وردة. تذكري آخر مرة تلاقينا بالجمعية قلت لك إنه بنتي بدها تولد وأنا مسافرة لعندها على السعودية. والله نسيت. اعتبك على العمر. تفضلي تفضلي. اسم الله عليكي، بعدك احسن مني. كل الناس بتكبر وانت بتضلي مثل ما انت، لا بتكبري ولا بتصغري. دقيت لك على الخشب. الله يجبر بخاطرك. ليش انت من شو بتشكي؟ انا لازم دق على الخشب. حبيبتي اسم الله عليكي، بعدك ست الستات. هلا صار عندك خبر. بعد بيت الضيعة وشقفة الأرض وما عادت أملك شيء. يلا منيح، صار معك مصاري، روح اصرفهم على القمار وعلى السهر والسكر. لا، هالمرة تعلمت إنه ما حدا لحدا. بدي أوفي ديوناتي، والمبلغ اللي بيبقى رح أفتح فيه شركة أدوات كهربائية. من زمان كان لازم تفكر بهالشي. من زمان كان عندي غير تفكير. أساساً كل المشاريع اللي عملتها كانت مشاريع فاشلة. وشو اللي بيمنع إنه هيدا المشروع كمان يفشل؟ إذا افترضنا إنه صحيح وجه نحس عليك. هلأ مش وقته هالحكي. هذا المشروع معقول يفشل إذا المبلغ اللي باقي ما بكفي. إيه، وبهالحالة شو بدك تعمل؟ ما في قدامي إلا إنك توافقي ارهن البيت وشقفة الأرض اللي على البحر لأنهم باسمك. البيت وشقفة الأرض ملكي، وما بدي لا ارهن ولا بيع كل ما أنا عايشة. بكرة بس موت بيرجعوا لك ومبروكين عليك. مش هيئتك رح تموتي بالقريب العاجل، وأنا بدي المصاري هلأ. شو بعمل؟ ما في غير أنك تقتلني وتاخدهم، غير هيك ما تتوقع مني، ما تتوقع مني يا كمال إني أتنازل لك عن بلاطة من هالبيت أو عن حبة تراب من الأرض. كل دقيقة بفكر إني قتلك، بس برجع بقول خليها تموت موتة ربها، لأني بيوم من الأيام حبيتك، وبيوم من الأيام خالتي سرقتني لتربيني مثل ما أنت سرقتي عقلي وخليتيني اكتب لك شقفة الأرض والبيت لتتزوجيني. صلح معلوماتك، أنت كتبت لي إياهم هدية بعد الزواج. فكري مثل ما بدك، وأنا رح طول بالي لتموتي، بس بترجاكي ما تخليني أنطر كتير. بسافر من حالي أنا، بهرب من سنة لسنة، بغمرة إيديك الهنا صاروا هني وطني. بسافر من حالي أنا، بهرب من سنة لسنة، غمرة إيديك الهنا صاروا هني وطني. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف. زعلان عالدنيا وحالي، برسم بإيدي الطريق، محي نهاري بليالي والسر بقلبي غميق. زعلان عالدنيا وحالي، برسم بإيدي الطريق، محي نهاري بليالي والسر بقلبي غميق. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف. وجوه الأحبة صاروا كلمة عوراق الرصيف، تخبوا بالهوى وطاروا والدنيا مسا وخريف، والدنيا مسا وخريف.